أول ظهور للفنانة الجزائرية الجميلة أمل بشوشة بعد وفاة والدها بملامح حزينة جدًا، جدًا، وإطلالة راقية بتخطف الأنظار في أحدث جلسة تصوير. تعالوا مع حضراتكم نشوف التفاصيل كاملة، بس في الأول كده هنصلي على رسولنا الكريم عليه أفضل الصلاة والسلام، وكمان ما تنسوش لايك على الفيديو، اشتركوا وفعلوا الجرس من كلمة الكل عشان خاطر يوصل لكم الجديد والترند. ظهرت الفنانة الجزائرية أمل بشوشة بإطلالة راقية وحزينة في أحدث جلسة تصوير، وهي الأولى لها بعد وفاة والدها إثر أزمة قلبية مفاجئة في مارس 2026. رغم ملامح الحزن الطاغية الواضحة على عيونها، خطفت الأنظار بأناقتها المعهودة بعد فترة وجيزة من توجيه رسالة شكر لجمهورها ومواساتهم لها في ما صابها. الحالة العامة بتسيطر حالة من الحزن الشديد جدًا، جدًا، جدًا على أمل بشوشة إثر فقدان والدها الذي وصفته بالمقدس في حياتها، مما ظهر بوضوح في ملامحها. رسالتها للجمهور إن هي وجهت رسالة مؤثرة عبر منصات التواصل الاجتماعي قائلة: رغم هذا الوجع وصلتني محبتكم ولامست قلبي وخففتوا عني. شهدت منصات التواصل الاجتماعي تفاعلا واسعا من نجوم المحبين لمواساتها. إطلالة ملكية حافظت في صورها الأخيرة على لمساتها الراقية والملكية، حيث نشرت صورا جديدة تعد الظهور الأول لها وظهرت فيها بكامل أناقتها وأنوثتها رغم ملامح الوجع والحزن الشديد جدا جدا عليها. يظهر أن والد أمل بشوشة توفي يوم الاثنين 30 مارس 2026، وقد قررت العائلة إحاطة مراسيم الدفن بخصوصية تامة. أما عن إطلالة الفنانة الجميلة أمل بشوشة، حيث شاركت أمل جمهورها بصورة من أحدث جلسة تصوير، والتي ظهرت فيها بإطلالتها التراثية الساحرة باللون البرغندي اللي هو العنابي المطرز، ما أثار تفاعلا واسعا بين المتابعين الذين لاحظوا علامات الحزن الشديدة جدا جدا عليها والشجن في عيونها رغم جمالها الطاغي. ربنا يا رب يصبرها، اللهم آمين يا رب، ودايما كده تظهر لنا بجميع إطلالاتها الجميلة المتألقة اللي دايما بتخطف الأنظار من أول إقبال. انتهى الفيديو مع حضراتكم لحد كده، ومع السلامة.